ربي يا كريم يا نعم الفراج. ربي يا كريم يا نعم الفراج. يا حي لا تنام عفوك نراجي. دخيل عليك بالنبي صاحب المعراج. وصحابو كفا ولمت الانتاجي. دخيل عليك بالنبي صاحب المعراج. وصحابو كفا ولمت الانتاجي. حب حبيبك ملكني وسكن لي المهاج. حب حبيبك ملكني وسكن لي المهاج. وضحيت سقيم من هوا نور غناجي. حب حبيبك ملكني وسكن لي المهاج. وضحيت سقيم من هوا نور غناجي. فاجي يا ربي فاجي فاجي يا رب فاجي على هموم عبادك فاجي. آه آه فاجي يا رب على هموم عبادك فاجي. الحمد للوحيد الواحد محيي العظام. الحمد للوحيد الواحد محيي العظام. لا ينام ربي عاتق الرقاب الكريم الحي الوهاب. ودنا بالهادي المجتاب سيد العرب طه سراج الهداب. طه سراج الهداب حب وهواه في حشايا قايم طريقي ذو نايم. بالشواق نمجد عين الهدى الهادي بالبورق ونجيب. اللهم صل على النبي القاسم طه شريف الآسم صاحب الخاتم والمعراج واللواء والتاج والحبيب سيدي محمد الحبيب. صل عليك من لا يسهى ولا ينام. صل عليك من لا يسهى ولا ينام. وامر الملاك يصلي وعليك، السجر شدو بيديك، بعيرة من شهد بيك سعدنا بيك، الحجر سلم عليك، الحجر سلم عليك. والجذع بكى بصوت حنو فاخم، من فراق دمعو ساجم، كيف يصبر من شاف بهاك ياللي شبهك في الورى حبيب. اللهم صل على النبي بو القاسم، شريف الآسم، صاحب الخاتم والمعراج واللواء. يا من كنت الراعي خلفك والأمان، يا من كنت راعي خلفك والأمان، يا اللي زوجت في حماك الحظة، الحصى في كفوفك بجها، سبحت للحي الغفار بقها، من لا ترى أبصار، من لا ترى أبصار. صدفك طيب الذكر ذاك من قادم، وعطى الكل الكرام، يا سعدو من شاهد بيك يا اللي جاب رسول الأم تطبيب. اللهم صل على النبي بو القاسم، شريف الآسم، صاحب الخاتم والمعراج واللواء والحلة والتاج والقطيب، سيدي محمد الحبيب. شكرا للشيخ مرزاق. شكرا الشيخ، يعطيك الصحة. إذا السهرة لازالت متواصلة، وهذه المرة مع الشيخ حسين دريس في قصيدة يا عشاق الزين لبن تريكي المولود في القرن 11 بتلمسان. اللي راح يطربنا بهذا القصيد صاحب الخامة الجميلة حسين دريس. يتفضل معنا حسين دريس. يا لا يملا تلومني قلبي محروق، والجسم في نار صرت نشبه الخيالي، يا لا يملا تلومني قلبي محروق، والجسم في نار صرت نشبه الخيالي، الحب قهرني ورجعت للساس للدوق، حوست ولا جبرت شي حكيم فتالي، جميع من هو عشيق يصغالي بالشوق، جميع من هو عشيق يصغالي بالشوق، نشوان بالهوى خير من خمر الدوالي. سهل ليك، سهل ليك، سهل لي بالوصول، يا مولانا العالي. سهل لي بالوصول، سهل لي بالوصول يا مولانا العالي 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 يا مولانا العالي. يا عشاق الزين سعدوا ما في القلب حزين، يا عشاق الزين سعدوا ما في القلب حزين، جرحة الخدين بالمدامع ديما سيالة، شعلت نار البين في دليلي والهجر توالا، ويا حنيني طاب قلبي من قولة لا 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 لا, لا. بديع كيف يهنا من بيه وليع، في القطار جميع ما مثيل كيف ميالا، هاد الحسن بديع كيف يهنا من بيه وليع، في القطار جميع ما مثيل كيف ميالا، وصلك راه منيع على العاشق تكدر وتعالى، ويا حنيني طاب قلبي من قولة لا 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 لا. قدك غصن رشيق صار فتنا للناس حقيق، خدك ورد شريق في رياض وفاتح يتلالا، قدك غصن رشيق صار فتنا للناس حقيق، خدك ورد شريق في رياض وفاتح يتلالا، ما يجنيه حديق حجبين يبري وهب صالا، ويا حنيني طاب قلبي من قولة لا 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 لا, لا. يا عشاق الزين ساعدوا ما في القلب حزين، يا عشاق الزين ساعدوا ما في القلب حزين، جرحت الخدين بالمدامع ديما سيالة، شعلت نار البين في دليلي والهجر توالا، ويا حنيني طاب قلبي من قولة لا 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 لا, لا. حصلوا في الضيق بالخجلة تغسيق والصدر ياقوته شعالة، جيدك مثل الوريق عند ففاح في الضيق بالخجلة تغسيق والصدر ياقوته شعالة، شفات تعقيق والجبين مثل قمر يتلالا، ويا حنيني طاب قلبي من قولة لا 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 لا. وجه تقول هلال يتاقد في نجلة ودلال، الشفر القتال سيف صايل للناس قبالة، وجه تقول هلال يتاقد في نجلة ودلال، الشفر القتال سيف صايل للناس قتالة، زادوني تهوال خد عكري وشفاع السالة، ويا حنيني طاب قلبي من قولة لا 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 لا, لا. يا عشاق الزين ساعدوا ما في القلب حزين، يا عشاق الزين ساعدوا ما في القلب حزين، جرحت الخدين بالمدامع ديما سيالة، شعلت نار البين في دليلي والهجر توالا، ويا حنيني طاب قلبي من قولة لا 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 لا, لا. طلعت القمر راه حبك يفني العمار، في جميع الأقطار ما مثيلك هيفا زعبلة، يا طلعت القمر راه حبك يفني العمار. في جميع الأقطار ما مثيلك كيف زعبلة، أنا عقلي طار ليس يشبه عشقي من ولا. ويا حنيني طاب قلبي من قولة لا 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 لا. يعطيك الصحة شيخ. شكرا لك شيخ، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. ميرسي. إذا فناننا الآن جانا من غرب الجزائر، تحديدا من منطقة غليزان، ليطربنا بقصيد يا راعي الحباب. تعبر هنا على حنينه للجزائر، ويقال أنه كان أول نشيد وطني قبل الثورة. صحيح، يقولوا بأنه هذا القصيد اللي كتبه الكبابطي رحمه الله، يقولوا هو أول نشيد، لأنه في الكبابطي مولود بالعاصمة في سنة 1769، ولكن لماذا كتبوا في الإسكندرية؟ لأنه نفي من الجزائر إلى مصر لوقوفه ضد تحويل الاستعمار الفرنسي للمساجد إلى كنائس وغيرها. إذا نرحبوا، والقصيدة يأديها السي مصطفى بالحسن. مصطفى بالحسن. إذا نرحبوا وإياكم بالشيخ مصطفى بالحسن المعروف بالغليزاني. مرحبا بك سي مصطفى. قاله في عم مضى مع الحباب وفات، له في عم مضى مع الحباب وفات، ويا مات سرور غاب ولبنون، الايام اللي مضات لا ترجعيها، والقلب اللي ولع ودع سلوان، جسمي من ذي الهوى عدم الروح فنات، وعاقبني هاد الزمان بهم ومحانو، جسمي من ذي الهوى عدم الروح فنان، جسمي من ذي الهوى عدم الروح فنات، وعاقبني هاد الزمان بهم ومحانو. قريت بدور التمام في اسمهم بانو. العين للعين ميزان، العين للعين ميزان، والقلب للقلب فازع. قلبي تجلبه بالحسان، قلبي بيفهم بالأحسان ويهربوه المواجهة. دموع زرم وش من قلب زاه وش من زاه. واجبة على الشيخ، الله يرحمه برحمة الله، والله يرحم المشايخ اللي ضحاو على هذا الفن اللي بجلوا الله وجعلوه تسلي للبشرية. والسلام عليكم وتحية للجوق، بارك الله فيكم. شكرا لك شيخ الحسن. الله يعزك الشيخ، ربي يبارك فيك، الله يعزك. شكرا لك. والآن جمهورنا الكريم راح نقدموا لكم مفاجأة. اطلعي بنتي، علاش خفتي؟ مفاجأة كبيرة جدا وشرف كبير أنه حاضر معنا، وقلت بأنه هذا المفاجأة هذه هو يعني الفنان البروفيسور نور الدين سعودي، هو le directeur تاع لوبيرا، راح يكون حاضر معنا اليوم. إذن يتفضل معنا سيد نور الدين سعودي. وسي نور الدين سعودي خدم كما قلت منذ قليل مع الشيخ عمر الزاهي وهو شاب صغير. نعم. تفضل سي نور الدين، خدمت مع الشيخ وانت صغير يا خويا، سمعنا حاجة. مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في هذه الحفلة هذه. ما كانت كامل مبرمجة، وعمري جاب لي ربي ما عندي ال trac كيما راه عندي دركاتك. إلى شرق شرق وإلى غرب مشيت معاهم، إلى شرق شرق وإلى غرب مشيت معاهم، مهموم العقل حيران، ضيعت يا شبابي، قلبي شعلت نيران من فرقكم يا احباب. الله يرحمك حبيبنا. نار هواكم لهاب، نار هواكم لهاب، شعلت ما بين كناني وانظهروا غير السباب، من ضحكتوا مكاني شرع الله يا لح معاكم يا جيراني، شرع الله يا الأحباب معاكم يا صدقاني. شرع الله لا تنساو اللي قلبه يهواكم، شرع الله لا تنساو اللي قلبه يهواكم، في الضيق وفي الشدة نمدح بهواكم دايم، عشق متهوى الفاني، عشق متهوى الفاني. عشق متهوى الفاني، شرع الله يا الأحباب معاكم يا جيراني، شرع الله يا الأحباب، معاكم يا صدقاني. حرمت بك نعاسي يا مولة الريام، حرمت بك نعاسي يا مولة الريام. وبحت بك ناسي وصرت لك غلام، وبحت بك أناسي وصرت لك غلام. وسل دمع كاسي عشت بلا طعام، وسل دمع كاسي عشت بلا طعام. الوحش جار عليا وابعد عني المزار. الوحش جار عليا وابعد عني الغيار، حين تسفر العشية نتوحش الديار، حين تسفر العشية نتوحش المسرار. سلي همومك في العشية ما تدري باش ياتيك الصباح، سلي همومك في العشية ما تدري باش ياتيك الصباح. في السحر نقوم دير الحمية وفني فنونك مع الملاحة. السحر نقوم دير الحمية وفني فنونك مع الملاحة. ساعة هنية الدنيا ما هي إلا ميزان، قم اغتنم ساعة هنية الدنيا ما هي إلا مزاح. يا ساقي قوم فياض الزوجية، وسقينا عن غفلة الرقيب على حضيرة بحث السهيرة، الشمس مالت إلى المغيب. على حضيرة بحث السهيرة، الشمس مالت إلى المغيب. على حضيرة بحث السهيرة، الشمس مالت إلى المغيب. شكرا كبير للسيد نور الدين سعودي، الله يعزك، شكرا لك. إذن بعد السي نور الدين سعودي اللي هو مدير هذه القلعة هذه اللي أول مرة يعني يدخلها الفن الشعبي والفن الملحون، إن شاء الله ماشي آخر مرة إن شاء الله. وحنا نبقاو دائما في ريحة عمر الزاهي، وحنا من ريحة عمر الزاهي جبنا تلميذ. للراحل، هو جانا من مدينة بجاية، رايح يغني لنا قصيد يا أهل الزين علاجي. الشيخ المغراوي، الشيخ المغراوي رئيس الكلام. هليا من دراهم عني تنجلى، هليا من دراهم عني تنجلى، مهما يدركوا جاعي ويزولوا. ما تبقى ثقبة عن قلبي ذبلة، ما تبقى ثقبة عن قلبي ذبلة، والقلص ضلي طلبت ندفر بوصولو. نحمد رفع السما ونسجد للقبلة، نحمد رفع السما ونسجد للقبلة، ونقول يوم عيد صادف تقبلو. نحمد رفع السما ونسجد للقبلة، ونقول يوم عيد صادف تقبلو، صادف تقبلو، صادف تقبلو. عانتني قوتو، عانتني قوتو، عانتني قوتو، لا منعني قوتو. يا أهل الزين علاجي كمل الخصلة بو جعبات صاحب الطير الأعراج. يا أهل الزين علاجي كمل الخصلة بو جعبات صاحب الطير الأعراج. سراجي والهوى جار عليا بالطبول وجيوش مبهج، حملت من دون انتاجي شلني ريح العصيف وبقيت في عجاج ونترهوج. عيت للناس نحاجي كل من يسمع تمجيد الونيس يبقى يد الوج. عمت في بحر مواجي والهوى حوط بيا والغرام فيا يتفرج. يا أهل الزين علاجي كمل الخصلة بو جعبات صاحب الطيرة العراج. يا أهل الزين كمل الخصلة بو جعبات صاحب الطيرة العرج. العاشق ناجي. غير عشقي يا لا يمحالتي في جوفي يتدرج، عليك لساني الجلاجي. بغير خمرة مسكن شوال بالشوق مبنى. كيتي وسط مهاجي ما يعالجها حتى طبيب غير بعيون الداعج. عمت في بحر مواجي والهوى حوت بيا والغرام فيا يتفرج. يا أهل الزين علاجي كمل الخصلة أبو جعبان صاحب الطير الأعرج. يا أهل الزين علاجي كمل الخصلة أبو جعبان صاحب الطير الأعرج. شكرا للسي ناصر، بارك الله فيك على هذه النغمات الجميلة جدا، وختامها ناصر جبار. نعم، ختامها مسك. نعم، مع كريم عويدات. أكيد اللي اليوم راح يطربنا بقصيد علاش يا الجافي باطل تجفيني وتعاديني في غرام العديان ولا بغرام العديان. Alors هذا القصيد للشيخ محمد بن علي. نعم سلطاني، علاش ما طربناش بكاش قصيد انت تعرفه؟ ما كاش كيفاش. حضر نسمعوك تغني في les coulisses. حضر الوضوء فيبطل التيمم. سي كريم مرحبا، تفضل. في علم مضى مع الحباب وفات، له في علم مضى مع الحباب وفات، عن يامة سرور غابوا لبانو. الايام اللي مضات لا ترجع هيهات، والقلب اللي عشق وادع سلوان. قلب اللي عشق وادع سلوان. الايام اللي مضات لا ترجع هيهات، والقلب اللي ولع ودع سلوانو. قسمي من الهوى عدم والروح فنات. عاقبني هاد الزمان فقدو محانو، ريت بدور التمام اسمهم بان. علاش يا الجفي باطل تجفيني، تعاديني في غراض العديان، ببحور الهوى حي طول سنيني، عالغنايم كيديروا قرصان، عالغنايم كيديروا قرصان. قرصان الرياصة ناس وتدريب، تعرفني شجيع دراعي ولسان، سافرت مركبي في الريح يعليني، زفرت منه الرياح والطوفان، زفرت منه الرياح والطوفان. داوني مسير لا من يفديني، غيري دجاج الكريم المنان، على هي الجافي باطل تجفيني، وتعاديني في غراض العديان، وتعاديني في غراض العديان. بحر الغرام فيه جزاير غنمت منهم جزيرة، فيه المواج البدا داير وسطها عيون غزيرة، خرتها الكل تخاير حسبتها بلاد كبيرة، خيرت في البلاد صارا ويميني، حتى قلت هنا ندير البستان، بستان بالظرافة منها تورين، غرستو في سرعتي والديوان، غرستو في سرعتي والديوان. دورت بيه الصوار اللي تحضيني، العساسين ما بين البنيان، طمع في زمانه خريف ويغنيني، بقيت راجي في سرور وسلوان، بقيت راجي في سرور وسلوان. على هي الجفي باطل تجفيني، تعاديني في غراض العديان، على هي الجفي تعاديني في غراض العديان، وتعاديني في غراض العديان. شكرا جزيلا سي كريم عويدات، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. شكرا للفرقة الموسيقية، الشيخ حماي، يعطيك الصحة، شرفتنا اليوم شيخ. شكرا للجمهور الكريم، لعائلة الفنان الراحل الشيخ عمر الزاهي ولعائلته القريبة ولكل الجزائريين والذين حضروا معنا هذه الليلة المباركة. سلطاني، أنا حبيت نشكر فقط قبل ما ننسى دار حفصة للأزياء، maison حفصة haute couture، اللي لبستني اليوم، نشكرها ويعطيها الصحة. شكرا. أيضا نشكر الحضور اللي راهو معنا اليوم، ونشكر، حبيت نشكر الكمانجات اللي راهم معنا اليوم، يعطيهم الصحة، يعطيكم الصحة. ونشكر اسماعيل بحمد المخرج وكل الفرقة التقنية تاعنا تاع قناة الجزائرية وكل الصحفيين وكل عمال قناة الجزائرية اللي سهروا على إنجاز هذا الحفل، هم شركاء كما أنتم كذلك شركاء تاعنا. احنا لم ننجز شيئا، احنا قلنا بأنه راح نديروا تكريم الشيخ عمر الزاهي، فجاء الخير من كل حدب وصوب، حتى السماء اليوم أمطرت خيرا كثيرا، فجزاه الحمد كما يقولوا. نشكركم جميعا، نقول لكم بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لك أنت سلطاني. أنا حبيت فقط نقول كلمة قبل ما نروحوا. عمر الزاهي انقضى العمر ربما، نعم، لكن الحياة لاسم لن تنقضي، ستذكرك الأيام والسنون وتذكرك أزقة الحومة، وكيف تنسى يا المقنين الزين، وكيف ينسى أهل الغرام قاضيهم. يعطيكم الصحة وتبقاو على خير.